صباح الخير مستمعينا، فقرة سؤال على الطاير اليوم سألناكم تعرفوش البازين، وكانت هذه إجاباتكم. بازين أكلة تونسية يقع صنعها من السميد، تتاكل يا حلوة بالعسل ولا مالحة بالمرق. البازين ملوخية بالبازين. كيفاش هي ما جاتش في مخي؟ بازين je crois que c'est une localité près de Bizerte. هذه أكلة من الجنوب، بازين كما العصيدة نقولوا احنا. ما شاء الله ما شاء الله. بازيل غطاس هذا. ودمك بتزود حرف ليه الايام دي يا ابني انت؟ بازين هي العصيدة نتاع الصفاقسية. بازين هذيا مرقة، مش مرقة، كل كسكسي ساحلي. جا ربي كان عندك واحد من الفحص قول لي يجيب لنا شوية هندي تالت. البازين هي أكلة تقليدية تكون قلية في الساحل وفي صفاقس تتعمل في العيد الكبير. كان معاكم أسامة في سؤال على الطاير، تلقاونا غدوة في سؤال جديد.